شوفوا شو اخباركم. فيديو عن انه راح اقرا قصصكم محرجة او مضحكة، وبس يلا ما اطول عليكم، بس يلا بينا. طبعا لا تنسوا like، share، subscribe. يلا، موقف يعني واحدة تقول: أنا مرة يعني كنت كلش تعبانة بالمدرسة، وكان الدرس الأخير وكنا ندرس إسلامية وما منتبهة، فقامت أحد يعني واحدة من الطالبات وقرأت السورة، والمعلمة قالت صفقوا إلها على مود تتشجع وتقرأ، يعني بعد يعني دومها. وأنا قمت ألطم بدل ما أصفق. الحمد لله ما حد شافني بس صديقتي. ملاحظة: موقف صار لما يعني كنت صغيرة. استعدين إن شاء الله. يعني هي قصة حلوة يعني عجبتني، يعني مضحكة. بس هسه نشوف القصة الثانية. القصة الثانية تقول: شوف، هو الموقف قصير، صار لي ويا المعلمة بالدرس. okay، كان عندنا درس قواعد، كنت اريد اكتب بس انكسرت السلاية مال القلم، ردت اقط القلم، فقلت للمعلمة: عمة، اريد اقط، بدل انه اقول لها ست. قلت لها: ما تتعدين تتعدين. يعني الموقف الثالث والرابع: مرة قلت شلون اتزوج، يعني قصدي مرة قلت لأمي: شلون تزوجتي أبوي؟ وشلون كان قبل طلع ورانا خطية، فشلت وياه. صراحة أنا يعني ما فهمت شوية، فلذلك كانت شوية ما ضحكت. وبس، لا تنسوا like، share، subscribe. بس.